انت فاكر انك بتستخدم الاي اي صح، بس الحقيقه انت بتستخدمه غلط. وده السبب ان كل النتائج اللي تطلع لك عاديه، مش وحشه بس مش مميزه، مش ضعيفه بس مش فارقه. وده اخطر نوع من النتائج اللي تخليك حاسس انك شغال بس ما بتتقدمش. اغلب الناس تستخدم الاي اي غلط، مش عشان الاداه وحشه، عشان طريقه التفكير هي الغلط. مين قال لك ان الاي اي ما بيطلعش نتائج قويه؟ انت بس مش عارف تساله بطريقه صح. اي حد يقدر يفتح الاي اي ويسال، بس مش اي حد يعرف يطلع نتائج مبهره. خليني احكي لك الاول ايه اللي حصل معايا. اول ما بدات استخدم الاي اي كنت فاكر اني دخلت ليفل تاني. كنت بقعد قدام اللاب فاتح الاي اي وبكتب سؤال ورا سؤال. كنت بكتب اول حاجه تيجي في دماغي. كل شويه افتح واطلب من الاي اي اكتب لي بوست، اعمل لي فكره، ساعدني في كذا. وكان بيرد بسرعه جدا، فكنت حاسس اني بنجز واني سابق ناس كتير قوي. بس مع الوقت لما بقيت ابص على النتائج اكتشفت ان كل اللي كان بيطلع لي عادي جدا، ينفع يتسلم، ينفع يتنشر، وكمان ينفع يتقال. بس مفيش ولا حاجه تقول عليها دي مختلفه، دي فارقه. يعني انا لو ركزت مع نفسي شويه هطلع احسن منها وابقى ابو حميد يا. كنت بحس بحاجه غريبه، كل حاجه كانت مقبوله ومفهومه وبتتسلم وتمام، بس مفيش حاجه قويه، مفيش حاجه تخليك تقول ده فعلا في فرق، ولا في حاجه في الشخصيه او البصمه بتاعت الشغل. الغريب بقى ان كل الناس حواليا بتقول الاي اي هيغير حياتك، الاي اي هيخليك اقوى، الاي اي هيخليك اسرع، وانا بستخدمه كل يوم ومفيش فرق حقيقي. فبدات اسال نفسي، هو انا اللي مش فاهم، ولا الاي اي واخد اكبر من حجمه، ولا يمكن انا اصلا ما بعرفش استخدمه؟ على فكره الموضوع ده ما كانش مره واحده، ده حصل معايا كتير جدا. كل مره استخدم الاي اي نفس الاحساس، انا بعمل حاجه بس مش فارقه. لحد ما بدات الاحظ نمط معين، ان كل مره النتيجه تبقى ضعيفه غالبا بكون مش مركز في السؤال ومستعجل او مش محدد انا عايز ايه بالظبط. لحد ما في مره حصل موقف بسيط جدا بس غير معايا كل حاجه. كنت بطلب من الاي اي حاجه ورد عليا رد عادي جدا، فقفلت الشات وكنت خلاص هسيبه. جه في دماغي فكره تانية جوه نفس الموضوع، ترجع اكتب له تاني، بس المره دي عشان كانت الفكره لسه طازه في دماغي كتبت اللي كان في دماغي بالتفصيل. قلت له الهدف، قلت له انا بفكر ازاي، قلت له انا محتاج النتيجه شكلها ايه وهعمل بيها ايه. واللي حصل بعد كده بفرق تماما. التغيير اللي حصل المره دي ان كنت بفكر قبل ما اكتب انا عايز ايه بالظبط، ايه الهدف من الكلام ده، الكلام ده لمين، وكتبت له كل ده. والمفاجاه نفس الاداه، نفس الفكره، لكن النتيجه مختلفه 180 درجه. هنا فهمت حاجه بسيطه جدا، المشكله عمرها ما كانت في الاي اي، المشكله في اني كنت بستخدمه من غير تفكير. انا كنت بفتح الاي اي وبعدين افكر، مش بفكر الاول وبعدين استخدمه. وغالبا ده اللي ناس كتير بتعمله، بتفتح الاي اي وتكتب اول حاجه تيجي في دماغك، تستنى الرد، تاخد كوبي بيست وخلاص، ونستغرب ليه النتيجه عاديه. لانك ببساطه ما فكرتش قبل ما تسال. ساعتها بدات اسال نفسي سؤال بسيط جدا، انا كنت بعمل ايه غلط؟ وانا براجع اللي كنت بعمله اكتشفت ان المشكله مش في سؤال، المشكله كانت في طريقه كامله. انا كنت بفتح الاي اي واساله على طول من غير ما احدد له انا عايز ايه بالظبط. يعني اقول له اكتب لي بوست عن التسويق، طب هو البوست ده لمين؟ اصحاب بيزنس، فريلانسرز، طلاب. طب وليه اصلا البوست ده، وهدفه ايه؟ هدفه بيع، توعيه، جذب متابعين؟ انا نفسي ما كنتش عارف هو انا عايز ايه بالظبط. هو البوست ده لمين؟ انا بحاول اوصل ايه اصلا؟ اذا انا كنتش عارف يبقى الاي اي هيعرف منين؟ ودي اول غلطه، انك تستخدم اداه قويه من غير ما يكون عندك اتجاه واضح. قول له اكتب لي بوست في لينكد ان موجه لاصحاب الشركات الصغيره عن اهميه اداره الوقت باسلوب مباشر ومحفز، والبوست ده يكون من 150 كلمه. شوف، نفس السؤالين نفس الفكره تقريبا، بس السؤال الاول مجرد طلب، انما السؤال الثاني اداره. تاني غلطه اكتشفتها اني كنت دايما مستعجل، عايز نتيجه بسرعه من غير ما ادي وقت لنفسي للفهم ولا الاي اي يفهم انا عايز اقول ايه. كاني كنت جايب موظف جديد وبقول له يلا يا عم اشتغل بسرعه. تخيل معايا كده، انت جبت حد جديد في شغلك وقلت له يلا اشتغل، من غير ما تقول له هيشتغل ايه ولا ازاي ولا الهدف من شغله ايه. تتوقع هيعمل ايه؟ هيشتغل؟ هيشتغل، بس هيشتغل غلط. زي اي موظف جديد في الفريق، كل ما اشتغلتوا مع بعض اكتر كل ما فهمك اكتر. الاي اي
كل ما كلمته اكتر كل ما فهمك اكتر، كل ما اديته سياق كل ما نتائجه قربت من دماغك. وده بالظبط اللي انت بتعمله مع الاي اي. ساعتها فهمت الحقيقه اللي غيرت كل حاجه. انا مش المفروض استخدم الاي اي، انا المفروض اديره. ساعات الفرق الحقيقي مش في الاي اي نفسه، الفرق في طريقه تفكيرك انت. ما تبقاش مجرد شخص بيطلب من آلة، انت مدير بتعين مساعد ذكي وبتديره. لو فهمت النقطه دي طريقه استخدامك للاي اي هتتغير بالكامل. لو انت بقى بقيت مدير الاي اي هتشغله ازاي؟ اول حاجه لازم تبدا تعملها، بطل تطلب وابدا وضح واشرح. قبل ما تكتب اي حاجه اسال نفسك انا عايز ايه بالظبط، النتيجه دي لمين، هدفها ايه. بعد ما تجاوب اكتب الاجابات دي في السؤال، خليها جزء من السؤال. خلينا ناخد مثال عملي. بدل ما تقول له اعمل لي سي في، قول له انا بشتغل كذا، وقول له مجالك وعندي كذا سنه خبره ومحتاج سي في موجه لوظيفه كذا في شركه كذا، وركز على مهاراتك الاقوى وابدا بسمري كويس جدا عنك. الفرق في الوقت عباره عن دقيقتين زياده في الكتابه، الفرق في النتيجه ضخم جدا. خد بالك كمان من حاجه تانية، الاي اي بيشتغل على قد اللي انت بتديهوله. لو اديته طلب سطحي هيرد عليك رد سطحي، هيعمل اللي عليه بس بشكل عادي. الاي اي مش عارف انت مين ولا بتشتغل ايه، ولا عارف مين جمهورك، ولا عارف انت فين. لو ما قلتلوش تفاصيل هيفترض حاجات عامه، وطبعا النتيجه هتطلع عامه. لكن لما تديله رؤيه، هدف وحدود ومثال لشكل النتيجه، فجاه نفس الاداه هتبقى حاجه تانية خالص. يعني لو قلت له ازاي اخلي الفريق بتاعي يستخدم الاي اي، هيديك معلومات عامه وتعليمات استخدام ممكن تناسب حتى الاطفال. لكن لو قلت له انا شغال مثلا في مجال المبيعات في شركه اف ام سي جي، وعندي فريق عباره عن مديرين مبيعات ومشرفين ومناديب، وبنعاني من مشكله تضييع الوقت في التقرير، محتاج منك خطه عمليه لتدريبهم على استخدام الاي اي عشان يوفروا في الوقت، مع امثله عمليه وتجارب سابقه في نفس المجال. هنا بقى المستوى بيختلف. نفس الاداه نفس السؤال تقريبا، بس الفرق كبير جدا. مره كنت بتسال وانت بتستعجل، ومره كنت بتتكلم وانت فاهم انت عايز ايه، والنتيجه كانت مختلفه تماما. واحد من اهم التغييرات اللي لازم تعملها، وده مهم جدا، اذا ما كانش ده اهم تغيير هتعمله، بدل ما تدي الاي اي طلب طويل ومعقد بعد ما تكتب اللي انت فكرت فيه، قول له اسالني قبل ما تبدا. يعني قول له اسالني 3 اسئله او 5 اسئله عن الموضوع، اي حاجه تخليه يفهم. هيسالك اسئله انت ممكن ما كنتش فاكر تسالها، وبعد ما تجاوبه النتيجه هتكون على مستوى تاني خالص. لان ببساطه اول مهمه لاي موظف مش انه يشتغل، اول مهمه انه يفهم. واخر خطوه، ما تتعاملش مع نتيجه الاي اي كانها نتيجه نهائيه، اتعامل مع النتيجه كانها نقطه بدايه مش نقطه نهايه. لو النتيجه مش عاجباك ما تقفلش الشات، قول له ايه اللي عجبك وايه اللي ما عجبكش، ايه اللي انت محتاج تغيره وخليه يعدل. والافضل انك تحدد شكل التعديل اللي انت عايزه. كده انت مش بتستخدم اداه، انت بتدرب موظف رقمي وبيفهمك اكتر مع كل رساله. مع الوقت اي اي متدرب على طلباتك الصح هيبقى شبهك في طريقه التفكير. يلا بقى نجرب نطبق كل ده على حاجه حقيقيه من الواقع. تخيل انك عايز تستخدم الاي اي عشان تجهز حمله تسويق لمنتج جديد. اول حاجه اوعى تفتح الاي اي على طول وتكتب اعمل لي خطه تسويق، لا، هنعمل بقى اللي اتفقنا عليه. نفكر الاول وبعدين نسال. الخطوه الاولى، وضح له الصوره. قبل ما تكتب اي كلمه جاوب لنفسك انت على 4 اسئله: المنتج ايه، الجمهور مين، الميزانيه تقريبا عامله ازاي، الهدف الاساسي ايه، زياده مبيعات، وعي بالبراند، جذب عملاء جدد. هتروح للاي اي وتكتب له كل حاجه بالشكل ده. انا صاحب منتج، تكتب نوع المنتج، وبستهدف جمهور، تكتب نوع الجمهور اللي انت بتستهدفه، في الدوله كذا، المنطقه كذا، معايا ميزانيه تقريبا قد كده، وعايز اعمل حمله هدفها كذا. اكتب لي خطه تسويقيه مبدئيه لمده زمنيه، وحدد له المده الزمنيه. هنا انت مش بس طلبت خطه، انت اديته سياق، هدف وجمهور. كده يبقى اللي قاعد قدام الشاشه مدير فاهم مش مستخدم مستعجل. الخطوه الثانيه، قبل ما يديك الاجابه النهائيه قول له حاجه بسيطه: اسالني عن اي تفاصيل ناقصه عشان نحسن بيها النتيجه. هتتفاجئ انه هيبدا يسالك اسئله انت نفسك ما كنتش واخد بالك منها، زي نبره البراند عامله ازاي، رسميه ولا لا، هل في منافسين محددين عايز تتميز عنهم، هل عندك محتوى سابق تقدر تبني عليه. الاسئله دي لوحدها بتخلق مساحه تفكير في دماغك قبل حتى ما تساعد بيها الاي اي.
الخطوه الثالثه، بعد ما تجاوب على الاسئله اللي هو عطاها لك، قول له اكتب لي بقى خطه تسويقيه منظمه في شكل نقاط، وقسمها اهداف، جمهور، قنوات، افكار للمحتوى، وميزانيه تقريبيه. هيطلع لك نسخه اولى. ما تتعاملش معاها كانها اخر نسخه، تعامل معاها كانها مسوده عملها موظف لسه جديد. بص عليها وقول له عدل لي الجزء ده، ركز اكتر على القنوات دي، انا عايز اركز على جمهور التيك توك. ممكن تقول له قلل الكلام النظري واديني امثله عمليه. وكمان ممكن تقول له استخدم لغه ابسط تناسب الجمهور ده. هنا انت بتعمل حاجه مختلفه تماما. انت مش بتقبل النتيجه زي ما هي، انت بتدرب الاي اي انه يفهم ذوقك وطريقتك. الخطوه الرابعه، لو وصلت في الاخر النتيجه عجبتك، ما تسيبهاش وتمشي وخلاص. احفظ الطريقه اللي وصلت بيها للنتيجه دي كفورمه ثابته. يعني انسخ السؤال بالكامل وحطه في ملف عندك تحت عنوان برومت لخطه تسويق. المره الجايه مش هتبدا من الصفر، هتفتح نفس الفورمه، تغير اسم المنتج والجمهور والهدف، وتعيد استخدام نفس طريقه التفكير. بالشكل ده انت مش بس بقيت بتستخدم الاي اي صح، انت بقى عندك سيستم جاهز يسد معاك في اي وقت. بعد كل ده اكيد هيكون الفرق كان واضح جدا في النتائج. نفس الاي اي، نفس الادوات، بس نتائج اقوى بكتير. مش لانه اتغير، لكن لان انت فهمت ازاي تستخدمه صح. بعد كل ده اكيد هيكون الفرق واضح جدا في النتائج. نفس الاي اي ونفس الادوات، بس نتائج اقوى بكتير. مش لانه اتغير، لكن لان انت فهمت ازاي تستخدمه صح. على فكره، مش كل نتيجه وحشه معناها اي اي وحش. ما ينفعش تجيب رسام خليه محاسب، ما ينفعش تستخدم موديل ابداعي بدون ارقام دقيقه. كل اداه اي اي لها نقطه قوه مش زي الاي اي التاني. في اللي اقوى في التحليل، في اللي احسن في الحوار، في اللي شاطر في الصور. المهم تحط الاداه الصح في المكان الصح. ساعات المشكله انك حطيت الاي اي في مكان مش مكانه. الاي اي مش اداه وخلاص، دي لغه، ولو مش فاهم قواعدها طبيعي النتيجه تطلع مش مفهومه. واللغه دي ما هندسه الاوامر، ومش محتاج تكون متخصص فيها، بس انت محتاج تفهم المبادئ الاساسيه. على فكره، ده اللي انت بدات تفهمه دلوقتي. الاي اي دايما بيجاوب، بس مش دايما بيفيد، لان ببساطه هو مجرد مرايه للسؤال اللي انت بتساله. لو السؤال ضبابي، الاجابه ضبابيه. لو السؤال واضح ومحدد، الاجابه واضحه ومحدده. انت بتتحكم في نوعيه الاجابه من اللحظه اللي بتكتب فيها سؤالك. لو لسه بتستخدم الاي اي كانه اداه رد آلي، فانت كده بتضيع 90% من قيمته. لكن لو بدات التفكير قبل ما تستخدمه، بدات تتعامله كموظف وتديره صح، ساعتها بس هتشوف الفرق الجوهري. الفرق الحقيقي مش في الاي اي، الفرق في طريقه تفكيرك قبل ما تفتح اي اداه من ادوات الاي اي. دلوقتي انت فهمت ان الاي اي مش اداه بحث، ده مساعد شخصي، موظف انت بتعينه، محتاج تفكر هتشغله ازاي. بس في مشكله اغلب الناس بتقع فيها بعد كده، انهم بيبداوا التفكير من الحته الغلط. بيفتحوا الاي اي ويفكروا يسالوا على طول من غير ما يكون عندهم نظام واضح اصلا. في الحلقه الجايه هقول لك ازاي تبدا صح وتفكر بطريقه مختلفه قبل ما تستخدم الاي اي، عشان الفرق الحقيقي مش في الاداه، الفرق في تفكيرك قبلها. استنى الحلقه الجايه عشان ما تفوتش الخطوه دي.